إلا إنهم نمضت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال النبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله أن ينزلكم الرزق على البيت وتطهركم تطهيرا. فقال لي يا أبي رسول الله يا ابن مال جلوسنا هذا تحت الكساء نلفظ إلا الله. فقال النبي والذي بعثني باللفظ نبي مصطفى برسالته نجي ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيدنا ومريدين إلا أنزلت عليهم الرحمة وفت الملائكة واستغفرتهم إلهي يتفرقوا. اللهم صل على محمد وعلى فقال رضي الله يفرضنا فهذا شهيتنا رب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالله النبي مصطفى برسالته نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيدنا ومهبين وفيه محروم إلا أخرج الله مولى مقوم إلا كشف الله مولى تعالى وحاجة إلا أخذ الله حاجته. فقال عليه الله يفضل وصيدنا وكسائر عشيتنا فازوا وصيد في الدنيا والآخرة رب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق محمد أنت المحمود وبخير أنت الأعلى وبحق فاطمة أنت فاطر السماوات والأرض وبخير سنة أنت المحسن وبخير سنة أنت خديم الإحسان وبخير آية التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. فاتحة. جواب ہے کتنا مت لے میرے بابا کتنا مت لے میرے بابا ستایا مجھ کو بے کفن باپ کی میت سے گزارا مجھ کو آبلوں سے میرے پیروں کے لہو جاری ہے نفرت کا زمین پر بھی میرا بھائی ہے آئے کانٹوں پہ کچھ اس طرح آئے کانٹوں پہ کچھ اس طرح چلایا مجھ کو بے کفن باپ کی میت سے سامنے میرے کنیزی میں بہن کو مانگا آئے سادات پہ امت نے حسد کا بیٹا مار ڈالے گا میرے بابا مار ڈالے گا میرے بابا یہ صدمہ مجھ کو بے کفن باپ کی میت سے